يا ألف مرحبا وهنا وسعادة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب مساؤكم ونهاركم سعيد، ونتمنى أن نلقاكم إن شاء الله في صحة وعافية وستر، أنتم وكل الأهل والأحباب والناس اللي داير بكم والعائلة. إذا مرحبا بكم في قناة صحتي رأس مالي على قناة اليوتيوب وصفحة الفيسبوك. في هذه الحلقة إن شاء الله لا أحاول أن أطيل عليكم كثيرا، سنتكلم سويا عن تتمة الحلقة الفارطة، وعنوان الحصة إن شاء الله وهو الفيروس. اليوم نتكلم عن منبهات الفيروس. سبق أن تكلمت لكم عن أصل المرض في حقيقة الفيروس. المنبهات الفيروس ما هي؟ الفيروس لما يدخل إلى الدم ثم الجهاز اللمفاوي ثم الكبد والغدة الدرقية، هدفه الأسمى وهو الذهاب إلى الجهاز العصبي المركزي. ولما يدخل في هذا الجهاز العصبي المركزي فهو يحاول أن يسيطر على الجسم، وذلك بأنه يخرج لنا أمراض. هذه الأمراض خطيرة جدا وفتاكة، الطب الحديث يعجز عنها، يعني يدمر جسم الإنسان نهائيا. فنحن إن شاء الله بفضل هذا البرنامج ما نتركوش أنفسنا إن شاء الله نوصلوا لهذه المرحلة بإذن الله. نحاولوا إن شاء الله نوقفوا له ونصدوه ونعملوا له يعني حاجز، وهذا بفضل أن نتنبهوا ونتعلموا كيف نجتنبوا هذه المنبهات. المنبهات للأسف الشديد هذه كثير من الناس يجهلها، وهم عايشين معها ويتعاملوا معها بلطف، وأحيانا لا يشعرون بها لأنهم ما يعرفوش مدى خطورتها. إذا حذاري ثم حذاري، المنبهات خطيرة جدا جدا، لابد من الانتباه إليها. فالفيروس لما يدخل جسم الإنسان فهو يتكاثر ويعمل لك هدنة، يعني ما فيه أعراض وأنت تقول الحمد لله شفيت وعافيت، لم يبقى لي شيء، وهو ينتظر الفرصة أن يكون عندك يعني أمر بعض الأمور العاطفية، صدمات، أو يأتيك بعض من الأمراض اللي تجيك تنبهوا وتخرجوا من جديد، وهو ينتظر تلك اللحظة كي يقفز عليك وكي يحاول أن يخرج لك أعراض يعني اللي شفناها من قبل. رجعوا لحلقة الأعراض: أعراض الخمول، الغدة الدرقية، أو أعراض نشاطها، وكذلك الأعراض المشتركة يعني الأمراض الأخرى اللي تساير أصلها من الفيروس. هذا الفيروس حذاري ثم حذاري، علينا بالانتباه منه. إذا راح تسألوني ما هي الأعراض؟ الأعراض إن شاء الله سبق وأن ذكرتها، سميتها في قائمة المؤثرات، ولكن الآن نعطيها اسم واحد آخر نحاول نشرحها لكم. هذه الأعراض هي كالتالي: أول عرض وهو الرطوبة، بمعنى أن الإنسان لما يشتغل في مكان رطب ناقص التهوية وفيه يعني فطريات وطفيليات مش جيدة يعني اللي ناتجة عن الرطوبة، فهذا من شأنه يمكن ينبه الفيروس. العرض الثاني اللي ممكن كذلك ندمجوه ونأخذوه بعين الاعتبار وهو جانب الأسنان وحشو الأسنان. حشو الأسنان يعني لما نذهب عند طبيب الأسنان يعملنا الحشو، للأسف الشديد داخله معدن ثقيل وهو الزئبق. حذاري ثم حذاري، لأننا يوميا نبلع الريق، وهذا الزئبق يدخلنا إلى الجسم، وهذا معدن سام يغذي هذه الفيروسات ويخليها تعيش وتأثر علينا هذه الفيروسات بعد ذلك وتوصلنا إلى ما لا يحمد عقبه. العنصر الثاني هو الزئبق بحد ذاته، يعني اللي يوجد في المأكولات وفي المشروبات. حذاري إذا شفنا الميركور، الزئبق الميركوري HG، علينا بالانتباه والابتعاد عنه، يعني اجتنبوه نهائيا بارك الله فيكم. كذلك نقص عنصر الزنك وفيتامين B12 في الجسم. الإنسان إذا تمكن من تحليل الدم وجد أنه عنده نقص في الزنك B12، فهذا من منبهات الفيروس، يعطيه قوة ونشاط ويحاول أنه ما يخليش الغدة تاعنا الدرقية تشتغل وكافة النظام المناعي في الجسم. كذلك مبيدات الحشرات، سبق وأن تكلمت عن الأمر. مبيدات الحشرات ابتعدوا، ضعوا قناع أو افتحوا هويوا جيدا ثم اعملوا هذا الأمر، أو شوفوا ناس سليمين يعملوا هذا الشيء. أما احنا الناس أصحاب الغدة الدرقية والمرضى فعلينا لما نستعمل المبيدات ما نكونوش حاضرين، نحاولوا ما نشموهاش. مواد التنظيف كذلك ننظف فيها البيت، هذه المواد ما هي سليمة للأسف الشديد. خذوا البيولوجيك إن كان في أمكان، وإن لم يكن حاولوا تعملوا كاين دراسات ووصفات خاصة كيف أعمل عنصر التنظيف البيت بطريقة طبيعية كي لا يضرني. وكذلك ما ننساوش الموت ومصيبة الموت، لما نفقد الأحباب فهذا شوك وهذه صدمة.
من شأنها أنها تنبه هذا الفيروس يعاود يخرج لنا من جديد. والصدمات النفسية يعني كل ما هو أزمات من قلق ومن غضب ومش عارف، كل هذه الأمور النفسية والنجاح وفشل وفقدان الثقة وخداع ومكر، وهذه الأمور النفسية كلها اللي تأثر علينا. هذه الامور كلها ما نحاولوش نهملوها ونقولوا لا شيء لا شيء، للاسف الشديد هي ليست لا شيء. هذا امر مهم جدا علينا الاخذ بعين الاعتبار والابتعاد عنه بقدر الامكان. كاين امور ما نقدروا نديروا لها ولا شيء. معاناه الاحباب، الناس العزاز علينا وغاليين يعانيوا ويكونوا في يعني في ازمات وسوفرونس كبيره، فاحنا نتاثروا بهذا الامر لاننا ناس حساسين، اصحاب القلوب الرهيفه، الناس الرومانسيين كثير، هادو يتعبوا ويأثروا كذلك على الفيروس. فالإنسان يحاول يأخذ يعني بتحفظ هذه المعلومات، ويحاول كذلك يأخذها يعني عن طريق يعني ملقطين أو دو بانس، يعني عن بعد شوية، وما يحاولش يدخل فيها كثير لأنها ممكن تأثر عليه كذلك. والأدوية، كل الأدوية اللي كنا نشربوها مضادات حيوية ومضادات الالتهاب، والأدوية لي زانتيبيوتيك يعني، والأدوية بصفة عامة، يعني الناس اللي يشربوا بزاف الأدوية هذا الأمر يأثر عليهم كثيرا. نحاول نبتعد عن هذا الأمر. وكذلك التغيير الهرموني. التغيير الهرموني هو الإنسان يعني لما يكون في مرحلة البلوغ يتغير الهرمونات، لما يكون في مرحلة التبييض أو عملية الولادة أو الحمل أو سن اليأس، فهذه الأمور لما تتغير فينا الهرمونات، فهذا من شأنه أنه كذلك المنبهات هذه تعطي قوة للفيروس يحاول يعاود ينشط. ممكن كذلك هو تراكم لمنبهات كثيرة فتجعل القطرة التي فاضت الكأس وتعطيه قوة على قوة يحاول يهجم علينا. من بين كذلك العناصر وهي المخدرات. الناس اللي يأخذوا ويتعاطوا المخدرات بصورة منتظمة أو بصورة استثنائية، فهذا أمر خطير جدا على الدماغ وعلى صحة الإنسان كذلك، ومنبهات الفيروس. ومن بين كذلك العناصر والأعراض اللي تجعلنا كذلك نحن نعاني من استيقاظ هذا الفيروس يعاود يهجم علينا من جديد ويجعل لنا تعقيدات في جسم الإنسان، وهي الأزمات المالية. أين الإنسان لم يكن ما عندوش مصروف، ما عندوش يعني عمل، ما عندوش دخل منتظم، والإنسان يعني يتأثر على الإنسان، وتأثر على كذلك على اشتغال الغدة والجهاز المناعي. كثرة الإصابات والجروح كذلك من شأنها أن تأثر وتعطي فرصة للمنبهات للاستيقاظ. تنظيف الزرابي لما في ذلك من وسخ يعني، ومن غبرة ومن حشرات ميكروسكوبية لزكريا، وهذه الأمور يعني كلها تصعب لنا يعني في عملية العلاج. ابتعدوا إن شاء الله، أعطوا الناس آخرين يعملوا هذا الأمر، وإذا عملتوا ضعوا قناع. بارك الله فيكم. الدهن الصناعي وكل الصبغات يعني الموجودة، الناس اللي يعملوا في دهن السيارات ودهن الحيوط، الناس اللي يصبغوا يعني عادة أو يصبغوا لك في دارك، حاولوا تهاويوا بارك الله فيكم، أو خذوا دهن يعني يكون صديق للطبيعة وما فيش مواد خطيرة وسامة للغدة الدرقية. بعد مادة الدهن وهو النوم. النوم لازم نعطيه يعني قيمة كبيرة. نحاولوا قدر الإمكان نحترموا ساعات النوم وندربوا أنفسنا نناموا في نوم من وقت واحد، والاستيقاظ بعدها مع الوقت إن شاء الله نحاولوا نستيقظوا نناموا على الأقل 7 ساعات، اللي يقدر 5 على بعضها أحسن وأحسن. وإن شئتم إن شاء الله كاين فيه حلقات كذلك حول النوم وكيف النوم والنوم السليم وكيف نجعل نفوسنا ننام نوم يعني جيد وينفعنا هذا النوم بإذن الله. هذا الأمر إن شاء الله نسخروا إن شاء الله حلقات. وكذلك لسعات الحشرات مثل العنكبوت والقراد اللي يجيو بأمراض الليم، وهذا مرض يعني خطير يصيب المفاصل وآلام في العضلات ويعقد يعني حياتنا ويعطي فرصة للفيروسات لكي تشتغل وتنشط وتعمل لنا مشاكل كبيرة في الجسم. إذن خلاصة الأمر وهو حذري ثم حذري، الابتعاد عن هذه المنبهات. لماذا؟ لأن إذا ابتعدنا عن هذه المنبهات، أولا نحفظوها أو نسجلوها ونكتبوها ونعلقوها في حائط، ونحاول نعسوا نفوسنا في حياتنا اليومية. هل هذه المنبهات داخلة في حياتنا؟ هل موجودة بعض العناصر؟ فنحاولوا نتعاملوا معها بطريقة ذكية. لماذا؟ لأن من يبتعد عن المنبهات فهو دخل في روح العلاج دائما، فهي تلعب دور كذلك فهي تعطلك. إذن الابتعاد ثم الابتعاد، هكذا يكون أسلم لنا. إذن بهذا نكون عملت لكم حوصلة عن المنبهات المختلفة. نتمنى أنكم استفدتوا في هذه الحلقة بمعلومات جديدة. إلى كل السيدات والسادة المشتركين، أتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وشكرا لحسن الإصغاء والمتابعة.
وما تنساوش الاشتراك راه مهم جدا لسيرورة ودومومة حياة قناة صحتي راس مالي. لأن بدون اشتراكاتكم القناة لا تبقى في اليوتيوب. وما تنساوش أن تشيروا يعني وتشاركوا هذا الأمر لكل الناس اللي تعرفوهم واللي ما عندوش. أنا سمعت باللي اللي ما عندوش يعني كونت في اليوتيوب يبحث يفتح له يعني كونت في انترنت ويسجل. يفتحوا لكم كونت في انترنت، كونت في الجيميل باغ اكزومبل مثلا، وهذاك الكونت ممكن يمكن لكم انكم تدخلوا به مباشرة الى اليوتيوب. اذا كان عندكم حساب، هذا الحساب يمكن لكم من الاشتراك على اليوتيوب. اذا نقول لكم ان شاء الله نهاركم سعيد وممتع ومسيرتكم ممتازة، وكل لحظة ان شاء الله والثانية وكل شهيق وزفير وانتم في صحة وعافية وستر ان شاء الله. علاج ان شاء الله موفق للجميع. ما تنساوش إذا كان عندكم تعليقات أو أسئلة نبقاو نتواصلوا كما وعدتكم. الناس اللي في البرنامج راه معايا دائما تواصلوا معايا على الميسنجر، وأنا إن شاء الله ما نبخلكمش. كل ما يكون عندي شيء من الوقت إن شاء الله أزكي منه شوية ونحاول نضعكم يعني في الطريق القويم من أجل أن نصل سويا إلى العلاج إن شاء الله والابتعاد عن هذا المرض اللي سموه مرض مزمن والناس لا تشفى منه، وهذا كله كذب في كذب. والدليل الناس كثير شفيوا ولله الحمد والمنة. إذن تحياتي القلبية الخالصة لكم ولكنا جميعا. ونقول لكم نبقوا دائما إن شاء الله في الاستمرار وفي العمل والاجتهاد الدؤوب، وموعدنا الحلقة القادمة إن شاء الله يكون فيها مزيد من الخير ومزيد من الإفادة. إذن شكرا وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Et ça concerne les glandes endocrines et les hormones. Donc il existe deux grandes catégories de glandes dans notre corps, les glandes exocrines et les glandes endocrines. Les glandes exocrines libèrent des substances qu'elles sécrètent à l'extérieur du corps ou dans les cavités qui communiquent avec l'extérieur. Par exemple, les glandes sudoripares, lacrymales, salivaires, sébacées, etc. La deuxième glande, la glande endocrine, déverse leurs sécrétions directement dans le sang. Les substances sécrétées par les glandes endocrines sont des hormones et le terme hormone dérive du grec et signifie mettre en mouvement. Les hormones peuvent être de nature protéique, hormones de croissance, parathormones, insuline, lipidiques, les stéroïdes, ou dérivés d'acides aminés, adrénaline, noradrénaline ou hormones thyroïdiennes. Les hormones sont des messages chimiques qui transmettent des signaux d'une partie à l'autre de l'organisme. Elles voyagent dans la circulation sanguine depuis les glandes qui les sécrètent jusqu'aux cellules cibles. Chaque hormone exerce une action particulière sur certaines cellules ou certains tissus et en régule l'activité et ou le métabolisme. Lorsqu'elle arrive près des cellules, les hormones sont reconnues par des molécules spéciales appelées récepteurs. Une fois que le récepteur a fixé l'hormone, la cellule a pour ainsi dire reçu le message et pour déployer une certaine activité fonctionnelle. La thyroïde est une glande endocrine qui, avec les autres, constitue le système endocrinien. Les principales glandes endocriniennes sont l'hypophyse dans la tête, l'épiphyse, la thyroïde en bas du cou, la parathyroïde derrière la thyroïde, les glandes surrénales sur les reins, les îlots de Langerhans, les ovaires dans l'utérus et les testicules chez l'homme. Parce que le système nerveux et le système endocrinien sont endocriniens, et ce qui se passe à l'extérieur. Information dont il prend connaissance par l'intermédiaire des stimuli
que perçoivent les organes de sens à travers le cerveau. L'hypothalamus produit des substances chimiques appelées hormones libérées qui poussent l'hypophyse à sécréter des hormones. Les autres glandes et les hormones qu'elles sécrètent sont brièvement citées précédemment. Je vais vous parler maintenant de l'hypophyse. L'hypophyse est une glande située à la base du cerveau, de la taille d'un petit pois et pesée moins d'1 gramme. Elle comprend 2 parties, le lobe antérieur et le lobe postérieur, unis par une zone intermédiaire. L'épiphyse cérébrale, de taille d'une noisette, épiphyse cérébrale, aussi appelée glande pinéale. Elle est située à l'extrémité postérieure du 3e ventricule et elle sécrète de la mélatonine en réponse à l'obscurité et régule le rythme cardiaque, sommeil, veille. Le 3e organe, c'est la thyroïde. Nous traitons largement les principales hormones sécrétées par la thyroïde, la T3 et la T4 dans les prochaines parties du programme. Les glandes parathyroïdes. Les glandes parathyroïdes sont 4 petites glandes situées derrière la thyroïde comme indiqué précédemment, qui sécrètent la parathormone, hormone qui contrôle le métabolisme du calcium et le mobilisant dans l'os et en augmentant donc la concentration plasmique. On parle maintenant des surrénales. Qu'est-ce que c'est? Ce sont 2 glandes de forme pyramidale pesant 4 à 5 grammes et situées au sommet des reins, d'où leur nom surrénal, sur les reins. Chaque surrénale est partagée en 2 régions histologiquement et fonctionnellement distinctes. La partie corticale, plus externe, et la partie médulaire, plus interne. Je vous parle du pancréas, îlot de Langerhans. Ce sont des groupes de cellules endocrines que l'on trouve à l'intérieur du tissu pancréatique. Ils sécrètent de l'insuline, qui est en rapport avec le sucre, du glucagon, qui régule le métabolisme du glucose. L'insuline a aussi une action anabolisante. Les testicules maintenant et les ovaires. Chez la femme, les 2 ovaires de taille d'une amande sont situés dans la cavité pelvienne sur les côtés de l'utérus. Ils sécrètent des œstrogènes, de la progestérone et en petite partie aussi de la testostérone, grâce auxquels ils développent les caractères sexuels primaires et secondaires, régulent les fonctions sexuelles et la capacité de reproduction. Chez l'homme, les 2 testicules sont logés dans le scrotum au-dessus du pénis et sécrètent des androgènes, notamment la testostérone, qui contrôle les caractères sexuels secondaires et la production du sperme et stimule la croissance des os et des muscles action anabolisante. Ils produisent aussi de petites quantités de progestérone. Maintenant, on aborde la thyroïde. Comme indiqué tout à l'heure, donc je vais la détailler un peu. La thyroïde est située dans la partie antérieure du cou, devant la trachée, et sous la partie du larynx, qu'on appelle le cartilage thyroïdien, ou la pomme d'Adam. Elle a la forme d'un papillon
avec ses deux lobes, le droit et le gauche, unis par une partie centrale plus étroite appelée isthme. Chaque lobe mesure entre 4 à 5 cm pour 1 à 2 cm d'épaisseur. La thyroïde est de couleur rouge-brun, sa surface est lisse, sa consistance assez molle et elle pèse environ 20 à 25 grammes. Sa taille et son poids peuvent cependant varier, parfois de manière considérable pour des raisons physiologiques, en fonction de l'âge, du sexe, des variations hormonales et bien d'autres raisons. Ou pathologiques, on peut décrire la production d'énergie chez les êtres vivants comme les résultats de l'association de l'oxygène présent dans l'air que nous respirons et des glucides présents dans la nourriture que nous absorbons. Les glucides sont des molécules très simples faites de chaînes de carbone et d'hydrogène. L'une de ces molécules est le glucose, principale source d'énergie de notre corps. Tous les glucides que nous mangeons sont transformés en glucose. Les complexes processus chimiques nécessaires pour toutes ces transformations surviennent grâce aux enzymes, ce sont des protéines, dans les éléments de la cellule appelés mitochondries, que l'on peut considérer comme des petites usines d'énergie. Mitochondrie, c'est une petite usine d'énergie. Des atomes de carbone et d'hydrogène sont relâchés et s'associent avec l'oxygène en donnant l'origine à l'eau et au gaz carbonique. Cette réaction libère de l'énergie que la cellule peut utiliser pour toutes ses activités. L'hormone thyroïdienne est trop faible ou trop importante par rapport à la norme et la production d'énergie baissera ou augmentera et ce qui ne sera pas sans conséquence sur l'état de la santé, du bien-être de la personne. Si on a assez d'énergie, on est bien, et si on a une baisse d'énergie, on n'est pas bien du tout. La thyroïde sécrète 4 hormones différentes qu'on l'appelle T1, monoïdothyronine, la T2 c'est la dihydrothyronine, la T3 c'est la trihydrothyronine, ou plus, comme moment, et la T4, la tétrahydrothyronine. Donc la thyroïde sécrète T1, T2, T3 et T4. Donc elle regroupe 2 T2 pour faire un T4. La T4 représente 80% de l'hormone sécrétée par la thyroïde. La T3, 16% de sa production. En contrepartie, 4% uniquement sont réservés à la T2 et la T1. Donc la thyroïde, une grosse partie de sa fabrication, elle fait de la T4. Et nous, ce qui est important pour l'énergie, c'est la T3. Et il n'y en a pas beaucoup dans la thyroïde. Elle donne que 16%. Donc le reste sera transformé ailleurs, ce qu'on va voir plus tard. Parmi ces 4 hormones T3 et T4 sont les plus importantes. La sécrétion quotidienne T4 environ 100 microgrammes par jour. Et la T3, c'est 30 microgrammes. Vous voyez, quand vous prenez un médicament, le T4, on vous prescrit la thyroxine, du Voturox ou L-thyroxine ou autre, on vous donne par exemple 25 microgrammes, ce qui représente le 1/4 de la production de la thyroïde par jour. La T3, 30 microgrammes, la partie la plus efficace, et 80% de ces 30 de T3 dérivent de la désiodation de la T4, tandis que 20% sont produits directement par la thyroïde.
La T3 est 4 à 5 fois plus puissante que la T4. Elle a plus d'énergie. Et c'est elle qui, en fixant un récepteur dans les cellules des différents tissus, agit au niveau périphérique, c'est-à-dire celui qui facilite effectivement le processus de production de l'énergie. Il faut donc fondamentalement considérer la T4 comme un précurseur de l'hormone active. Donc on veut du 3, perbumine, la TPBA et la TBA. Et seule la forme libre, c'est-à-dire moins de 1%, est métaboliquement active. C'est pour cette raison qu'on a tendance à mesurer forme libre de T3 et de T4 dans le sang. Ce que nous on définit FT3, Free Tree T3, Free T4, FT3, FT4. D'abréviation de mots anglais pour dire libre free. Free T3 et Free T4. De plus, la T4 est plus liée aux protéines que la T3. En effet, seul 0,04% de la T4 est libre, contre 0,4% pour la T3. Donc on libère beaucoup plus de T3 que la T4. L'hormone thyroïdienne est sécrétée dans la glande thyroïdienne, dans les cellules folliculaires. Pour rendre cette sécrétion possible, il faut le TSH sécrété par l'hypophyse, ce qui va stimuler le fonctionnement de la thyroïde. La tyrosine, c'est un acide aminé. Il faut le iode comme élément. Le iode est important. La thyroïde peroxydase ou la TPO est une enzyme. Et le dernier élément important, c'est le sélénium qui va nous aider à transformer le T4 en T3. Pour stimulé par la T4, la TSH, l'iodure est oxydé en iode en présence de peroxyde d'hydrogène. Les atomes d'iode se fixent aux molécules de tyrosine, réaction catalysée par enzyme TPO. La sécrétion de T1, de T2, de T3 et T4 dépend du nombre d'atomes d'iode dans la molécule, d'où l'importance de la présence de l'iode dans le corps. La T4 est introduite dans la circulation sanguine et se fixe aux protéines qui la transportent dans les tissus périphériques. Son activité biologique est très faible et elle est transformée en T3, plus active. Cette transformation est le fruit de l'activité d'une enzyme appelée 5-désiodase. En réalité, il existe 3 types. Rappelons que la désiodase, une enzyme, contient du sélénium dont la présence en quantité suffisante, 100 à 200 microgrammes au minimum, est essentielle à l'efficacité des hormones thyroïdiennes. Les vitamines C, D, E, A et le complexe de B sont aussi des nutriments fondamentaux. Donc soulignez bien, donc on les prend dans l'ordre A, B, C, D, E, première lettre de l'alphabet, très important. Pourquoi? Pour la sécrétion et le bon fonctionnement des hormones thyroïdiennes. S'il y a une carence quelque part dans le A, le B, le C, le D et le E, il faut la corriger. À l'exemple de certains minéraux comme le magnésium, le zinc, le fer, le chrome, le manganèse plutôt, en particulier,
outre que l'iode et le sélénium. C'est très important, on le souligne encore une fois, le magnésium et le manganèse, le zinc et le fer et le chrome. Donc il y en a combien? 1, 2, 3, 4, l'iode 5, sélénium 6. Donc on a 6 minéraux très importants. Et pour les vitamines, il y en a A, B, C, D, E, ça fait 5. On a 5 vitamines et 6 minéraux importants à les retenir. Au pire, vous prenez un cahier, un crayon et vous notez ce que vous entendez. Ça, c'est important. Il peut arriver qu'une autre enzyme de la famille des déséolidases élimine un atome d'iode différent de la molécule de la T4 en la transformant en une forme pratique inactive de T3, comme sous le nom de le reverse T3. RTA, ce que c'est R3. Des fois, les médecins vous demandent de faire des prises de sang et voir le taux du RT, le dosage RT3. Un excès de RT3 peut aussi entraîner des symptômes hypothyroïdie. Donc si quelqu'un a des symptômes hypothyroïdie, peut-être c'est dû à un excès du RT3. En considérant autrefois que la T2 ne joue qu'un rôle de transformation, de transition entre T1 et la T3. 2 T1 ça fait 1 T2, 2 T2 ça fait 1 T4. La T2 a un effet stimulant sur l'activité de la déodase, mais elle stimule aussi directement le métabolisme du foie. Donc c'est bien pour le foie, le cœur et tissu musculaire et du grain brun. Je veux vous parler de la thyroïde, mais je préfère la laisser la prochaine fois. Donc la prochaine fois, on va discuter et parler, donc prenez note la prochaine fois. Donc on parlera des maladies de la thyroïde. Je vous remercie pour votre écoute et attention et à la prochaine. Au revoir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم. نكمل الحلقات نتاعنا إن شاء الله التعليمية والتثقيفية، ونتكلم لكم عن الغدد الصماء والهرمونات. هناك نوعين من الغدد. هناك غدة تفرز في الدم يسمى غدة صماء، والغدة العادية وهي التي تفرز في الخارج، خارج الدم. فالغدة التي تفرز في الخارج نذكر منها مثلا غدة اللعابية، فاللعاب لا يفرز داخل الدم. أما الغدة الصماء لأنها تفرز داخل الدم، ونضرب منها مثل الغدة الدرقية اللي هي تفرز داخل الدم، وعنصر يعني دراستنا والبحث. والهرمون هو يعني كلمة يونانية معناها وضع الشيء في الحركة. والهرمونات هناك هرمونات أصلها من بروتينات هي خاصة بالنمو والأنسولين، وهرمونات من الدسم مثل الستيرويد، وهرمونات الحمض الأميني مثل الأدريالين والتيرويد الغدة الدرقية. الهرمونات عملهم وهو عبارة عن رسائل وميساج ورسائل وإخبارات كيماوية يقومون بنقلها من عنصر إلى عنصر آخر أو من عضو إلى عضو آخر داخل الجسم. ما هو الجهاز الداخلي للغدة الصماء؟ وهو الغدة تحت المهادي والغدة النخامية والغدة الدرقية والغدة الشبه درقية والغدة الكظرية الموجودة في الكلى والبنكرياس والمبايض والخصيتان. هناك من يتكلم عن الجهاز العصبي الأندوكريني الخاص بالغدة الداخلية الصماء، وهو عبارة عن علاقة بين المخ الدماغ وكذلك الجهاز الأندوكريني. الأندوكرينيا معناها الجهاز الموجود فيه كل هذه الغدد الصماء.
والرابط بينهما وهو الإيبوثالاموس أو تحت المهادي. نتكلم لكم عن أول غدة صماء، وهي الإيبوفيز أو الهرمون تحت المهادي. فهي موجودة في أسفل المخ، وتزن حوالي سبحان الله غرام واحد، وحجمها حجم حبة البازلاء، وتتكون من طرفين وقطعتين. الطرف الأول، القطعة الأولى، هي مختصة بالنمو، والقطعة الثانية تختص بوظائف عديدة، منها الثدي، المبايض، الخصيتان، الغدة، الكلى، وتلوين الجلد بصورة عامة. نتكلم عن الغدة اللمفاوية. حجمها حجم البندق، وهي تفرز مادة الميلاتونين، هذه اللي تكون يعني في الظلام، وأصلها يعني تقوم بتضبيط الريتم يعني القلبي الكارديزيان. الغدة الثالثة وهي الغدة الدرقية، التي سنتكلم عنها إن شاء الله في محاور أخرى بالتفصيل، لأنها عنصر دراستنا. نعرفكم كذلك بالغدد الشبه الدرقية، وموجودة 4، وهي خلف الغدة الدرقية، وهي تقوم بإفراز هرمون يسمى باغاتورمون. دونك باغا مثل اسمهم يعني دي باغا، وتور من التيرويد، والأوم بور الهرمون. هدفها وهو مراقبة الكالسيوم في العظام، وكذلك تركيز البلازما داخل الجسم. الغدة الموالية هي الغدة الكظرية، التي توجد فوق الكلى، تزن بين 4 إلى 5 غرامات على شكل هرمي، وهدفها هو إفراز مادة الكورتيزون وهرمون الجنسي. الغدة السادسة وهو البنكرياس، ويفرز مادة الأنسولين. والغدة الأخيرة هي الغدة عبارة عن الخصيتان عند الرجل أو المبايض عند المرأة، وهدفهم بالترتيب هو إفراز الأستروجين والبروجستيرون والتستوستيرون. هذه إذن بعجالة تذكير ولمحة عن الغدد وعن كذلك الهرمونات. أتمنى أنكم تكونوا ألف صحة وعافية يا رب، وأنكم إن شاء الله يجيكم كل جديد كما وعدتكم، وأنكم تكونوا بخير. ولا تنسوا أنكم تشتركوا وتضعوا لايك على الفيديو، وهكذا تضمنوا إن شاء الله السيرورة وبقاء ونجاح الفيديو. شكرا كثيرا لكم، وإلى الملتقى. باي. معكم عادل بن شعبي كالعادة، دكتور وباحث في علاج الغدة الدرقية بطريقة طبيعية. في هذه الحلقة نتكلم عن نعطي لكل من عجز عن تطبيق النظام العلاجي الطبيعي خطة جديدة وذكية سهلة تيسر عليك المصاعب، تجعلك تدخل النظام العلاجي بسلاسة، وتتأقلم معه بهدوء دون توتر، وتبدأ تحس بالنتائج الإيجابية ولو جزئيا. طريقة لم تسمع عنها من قبل قط، لم يكتب عليها أحد ولم يعمل عليها فيديو. هي ثمرة جد واجتهاد وبحث وتنقيب. تابع الفيديو حتى النهاية لكي تتمكن من الاستفادة، واللي جاي أهم وأنفع لك ولك أختي وأخي المتتبعين. كل الخطوات مهمة في هذا الفيديو. الاشتراك وتفعيل الجرس يضمن لك أن يأتي كل جديد، ويجعل القناة تدوم وتواصل عملها وتبلغ رسالتها للجميع. لا تبخل علينا بإعجاب وترك تعليق إن كان ممكن، ومشاركة الفيديو للناس اللي تشوف بأنهم يحتاجون. البداية، هل أنت مستعد لسماع البرنامج؟ يلا هيا بنا. أكره حاجة في النظام الغذائي الطبيعي، لو تفكر معي شوية وتبحث شوية في الذاكرة، هي الماذا؟ الممنوعات. جيد، الممنوعات. وما أدراك ما الممنوعات؟ كل ممنوع من المحبوبات القديمة يزعل ويجعل العملية صعبة جدا. كيف نتصالح معه علما بأنه يساعد على بلوغ الأهداف المسطرة في البرنامج؟ الحل موجود عندي. نعم،
لا تخف، الحل موجود عندي. وهذه لكم أعزاء وعزيزات المشتركين في القناة وصفحة الفيسبوك. أول خطوة مهمة تعملها قبل اتباع الحلقة، وهو أنك تراجع فيديو أعراض الغدة الدرقية إفراط وخمول والأعراض المشتركة، وتسجل في كراس أو ورقة كل الأعراض الموجودة عندك بصدق. الصدق مهم جدا في هذه الحكاية. إن لم تصدق مع نفسك فلا ينفعك العلاج، أي شيء تشك فيه سجله. شاهد فيديو علاج الغدة أشرح فيه أهمية التغذية والغذاء لكي تتطلع على كل الممنوعات. بعد أن تنتهي من المشاهدة سجل كل الممنوعات، والآن سنتناول بعض من هذه الممنوعات. ضع كل هذه الممنوعات تحت مجهر هذه الحلقة وما أقوله. أول هذه الممنوعات مدمر وهو الجلوتين. كيف نتعامل مع مادة الجلوتين؟ وهذا خاص بأصحاب العزيمة المتواضعة لأن ما عندهم شجاعة كبيرة باش يتوقفوا عنه نهائيا. ليس لنا القدرة على الاستغناء الكلي، ولكن نعاونهم بإذن الله. الرغيف والكسرة والخبز والمطلوع والعجائن والكسكس وآخرين والتريد، كل ذلك يعني من القمح الجلوتين. هذه يعني ثقافة سكان شمال إفريقيا والجلوتين عادة، وكذلك الوطن العربي. وأكبر غذاء غني بالجلوتين 70% مادة الجلوتين وهو القمح. إذا القمح نضعه جانبا ولا نتعامل معه، نحاول أن نمنعه ونضع مكانه الشعير. لماذا الشعير؟ لأنه فيه نسبة أقل بكثير من القمح من الجلوتين، وهو سهل نوعا ما على الهضم. نعمل رغيف وعجائن وبدائل كلها من الشعير، والوقت 3 أسابيع نقلل نسبة الشعير في الأكل. وبعدها بعد مدة 3 أسابيع أخرى نأكل مرة أو 2 فقط في الأسبوع مشتقات الشعير. نمشي في تدرج، وهذا بخصوص الجلوتين وكيف نتخلص منه بهدوء. العنصر نقص من كمية الحليب واللبن والجبن في 3 أسابيع الأولى من البرنامج. كلوهم ولكن بطريقة عقلانية، هذا مهم. في 3 أسابيع أخرى امنعوا كل ما يأتي من البقر فقط. اشربوا حليب ولبن الماعز والنعجة والناقة، ابتعدوا عن البقر. حليب جوز الهند واللوز وحليب آخر، كاين أنواع أخرى. وبعد 6 أسابيع كلوا واشربوا الألبان والأجبان من مرة إلى 2 فقط في الأسبوع لمدة 3 أسابيع. ستلاحظون أنه فيه تحسن بإذن الله. وبعد 9 أسابيع تكون ابتعدت تقريبا نهائيا عن هذه الألبان كلها برمتها، وتكونوا قد دخلتم بسلاسة في هذا النظام بدون عنف ولا تعنيف. البقية ما نطيلش عليكم، تأتيكم في الفيديوهات الأخرى أتكلم فيها كيف إدراج عنصرين آخرين من النظام. كل مرة ندخلكم عنصرين وأعطي البدائل التي تفيدكم. الناس بزاف طلبوا لي يعني كيفاش البدائل وش نعملوا بعد الممنوعات. أشكر لكل من وصل إلى آخر هذا الفيديو وتتبعه. تحية خالصة لكم جميعا، وإلى لقاء بإذن الله العلي الكبير المتجدد. والمرة القادمة نتكلم عن الزيوت وكذلك البيض. كونوا في الموعد، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. وتحياتي القلبية الخالصة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيسبوك التي هي بعنوان علاج الغدة الدرقية طبيعي مجرب وفعال 100%. معكم عادل بن شعبي، دكتور وباحث في علاج الغدة الدرقية بصورة طبيعية. العلاج مجرب وفعال وناجح بإذن الله عز وجل. اليوم نتكلم عن حمية ونظام جديد، وإن كان له علاقة مع الأغذية العلاج الغدة الطبيعية، ويتكلم عنه الكثير من العلماء والناس. ورأيت يعني بروح المسؤولية حبيت نشارككم ونتكلمكم عن حول هذا الموضوع، وذلك من أجل أنكم تستفيدون إن شاء الله من هذا الخير. وهذا النظام له علاقة بالسكر، والسكر يذكركم شيء، وهو السكر وما أدراك ما السكر، العدو اللدود الذي يجب أن ننتبه منه. هذا العدو الذي هو الغذاء الثالث في ممنوعات غذاء الغدة الدرقية. الحمية اسمها IgE أو GI بالفرنسي والإنجليزي. وما هو الIgE والEG، وما علاقته بالغدة الدرقية؟ لماذا تكلم ولماذا يجب التعرف عليه؟ ما الذي يقع إذا أهملت هذا النظام ولم تعلم به؟ وفي هذه الحلقة سوف نشاهد كيف نتعامل مع الIgE أو الGI، وما هي الأغذية الصديقة التي يحبها النظام،
وما هي الأغذية الخطيرة في هذه الحمية التي يجب اجتنابها؟ كل هذا ستتعرفون عليه من خلال هذا الفيديو، فابقوا معنا إن شاء الله. شكرا للاشتراك في القناة ولبعثها للجميع إن شاء الله. فعل الجرس يأتيك كل جديد. أعمل لايك، هذا يسرنا إذا عجبك الفيديو. وإذا كان عندك استفسارات أو أسئلة لا تنسى أنك تترك تعليق في أسفل الفيديو. حمية جي آي أو أي جي أو إي جي، ريجيم جي آي جليسيميك اندكس بالإنجليزية، و إي جي اندكس glycémique en français. Donc régime GII glycémique G pour glycémique index. هذا الناس اللي يتكلموا باللغة الإنجليزية يعني يكتبوا فقط حمية جي اي. وإلا نسبقوا الإي على الجي ونكتبوا إي جاي اندكس جليسيميك، وهو للناس الناطقين باللغة الفرنسية. وهذا العلاج الحمية هو يدخل كذلك في علاج الغدة الدرقية، وهذا العلاج هو عبارة عن سلم من المقاييس، وهذا السلم ينطلق من 0 ويصل حتى 100. أي أخذوا الأغذية بما فيها الحبوب والخضروات والفواكه والسكريات وصنفوها على حسب إي جي أو الجي آي. هناك أغذية أكثر من 0 إلى 30، هناك أغذية في الوسط 50-70، وأغذية تصل حتى 100% من هذا الأنديس أو هذا المؤشر. والأغذية المعنية كما قلت لكم من قبل هي أغذية تحتوي على الجلوسيد، يعني نعمل تحليل في الدم لنبحث عن مادة الجلوسيد والسكر في الدم. وهذه الأغذية كما قلت لكم من قبل وهي الحبوب والفواكه والخضر والسكريات. يعتني بنسبة السكر وكذلك كيفية مرور السكر إلى الدم. إذا كان عندنا إي جي ضعيف من 0 إلى 30 هو جيد، وإي متوسط من 30 إلى 50، والإي جي مرتفع هو من 50 إلى 70، ويعتبر مرتفع جدا إذا فات عن 70% الإي جي. الآن أعطيكم بعض أمثلة الأطعمة ورقم الإي جي كي تعرفوا كيف تختارون. إذا أخذنا سكر الجليكوز الموجود عادة في العسل يعني المغشوش والغير طبيعي، فهو الإي جي تاعو 100%، يعني سكر على سكر أبيض، فاحترزوا من هذا سكر الجلوكوز 100 على 100. السكر الأبيض ففيه 80% من الإي جي، أي يعني نسبته تفوت 70، وهذا مرتفع جدا جدا. العسل عنده 65 كمؤشر. وسكر الأغاف وهي عبارة عن نبتة تعطينا يعني محلية جدا، ولكن نسبة الإي جي عندها 25 فقط. أما الخبز الذي نأكله الأبيض وهو 80، يعني شأنه شأن السكر الأبيض، ولهذا في الحمية نبتعد عن الخبز وعن مادة الغلوتين الموجودة فيه للأسف الشديد. الغلوتين سابقا كان جيد ولكن الآن لم يصبح جيدا. إذا الخبز 80%، والخبز الكامل نسبة الإي جي هي 55%. والخبز الكامل المصنوع بالخميرة الطبيعية الإي جي هي 40، والمربى الفواكه نسبة الإي جي من 60 حتى 65%. البطاطا المطحونة لا بيغي دو بوم دو تيغ نسبة الإي جي من الإي جي. الرز الأبيض 70% وهو يعتبر مرتفع. الرز الكامل 50% من الإي جي فهو متوسط الإي جي الخطورة. كل مأكولات يعني البوظة والمثلجات فنسبة الإي جي هي 65%، وعلى حسب واش يضعون من السكر. الموز الإي جي 50 حتى 60% يعتبر متوسط. التفاح إي جي التفاح هو 40%، وإي جي التين 35%. وكل الفواكه الحمراء إي جي هو 25% للفواكه الحمراء لي فروي روج. وكل الخضروات الإي جي أقل من 15 فهي جيدة جدا. الإي جي والغدة الدرقية. الإي جي هو جيد للجسم بصورة عامة ويساعد الغدة في عملها، وهناك علاقة بين الغدة والبنكرياس، والإي جي يعتني بالبنكرياس، وإذا كان البنكرياس جيدا فهو لا يؤثر على الغدة، لأن الغدة تأثر بالبنكرياس.
وهو كذلك جيدا لاجتناب مرض السكري. والمرضى السكري جيد هذا الإيجي، الإنسان يعني يعتمد على الإيجي. يخفف اضطرابات الغدة الدرقية، لأننا عدلنا نسبة السكر من خلال اختيار المأكولات الجيدة التي تحتوي على إيجي جيد، يعني ضعيف جدا من 0 ل 30 أو حتى يكون من 30 حتى 50، هذا أمر جيد. يخفف كذلك، يساعد يخفف مشاكل الشهية، وكذلك تذبذب درجة حرارة الجسم والاضطرابات النفسية، والناس اللي يعانون من التعب، وكذلك اضطرابات الأمعاء. هذه كلها يعني خيارات كبيرة في نظام الإيجي. استهلاك غلال البحر والألياف والزيوت الجيدة يحسن القلب والأوعية الدموية، هذا زيادة على الإيجي المنخفض، أنصح به دائما. وأشكركم على متابعتكم لهذا الفيديو، وتحية خالصة قلبية إليكم وإلى كل من يستمع إلي، مشتركين وغير مشتركين. وشكرا لمن اشترك على القناة، ولمن وفق الآخرين وعاونهم على أنهم يشتركون. الحلقة القادمة إن شاء الله نتكلم فيها عن العنصر الرابع من ممنوعات الغدة الدرقية التي ذكرناها سالفا، نحاول نشرحها إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dans laquelle j'essaye de donner des grandes lignes concernant les remèdes naturels des troubles de la glande de thyroïde. Et les troubles, ça concerne l'hypothyroïdie. Et ces grandes lignes, ils vont en avoir après dans la chaîne beaucoup plus d'épisodes où j'explique en détail la feuille de route, ou qu'est-ce qu'on doit suivre et qu'est-ce qu'on doit éviter afin de trouver la bonne santé et de soigner ou guérir cette maladie. Les grandes lignes, ça concerne l'alimentation qui est très important. Ça c'est le premier point. Et le deuxième point, ça concerne l'intestin. Et le troisième point concerne le sommeil. Le quatrième, l'activité physique. Le cinquième, le stress. Le sixième, correction des micronutriments. Et le septième, ce sera recherche des infections dans le corps. Voilà, donc n'hésitez pas à me laisser des commentaires si vous avez des questions et vous avez envie d'aller loin dans ce programme, puisque dans ce grand programme, j'ai eu beaucoup de patients et de patientes qui souffraient des troubles, que ce soit hyper ou hypothyroïdie, et grâce à ce programme-là, ils ont trouvé la bonne santé. Voilà. Donc j'espère vous retrouver dans les prochaines séances et vidéos. N'hésitez pas à me laisser des commentaires si vous avez des questions ou des remarques. Je vous souhaite une excellente journée et à bientôt. أو إفراط الغدة الدرقية. إذا سبق أن وضعت صورة عن مشروب إزالة المعادن الثقيلة اللي نشربوه فيه فوائد كثيرة لجسم الإنسان. وهذا المشروب الناس سألوني عليه وعن محتوياته، فين كاين قال لك فيه الشمندر ومش عارف اش اللي فيه. أنا وضعت المحتويات في صفحتي، صفحة الفيسبوك اللي اسمها علاج خمول الغدة الدرقية طبيعيا، علاج خمول الغدة الدرقية هاشيموتو بطريقة طبيعية. والآن فضلت كذلك أن أضع فيديو هكذا الناس يشوفوا الطريقة العملية ويشوفوا أمامهم يعني الشغلات والمكونات وش لازم يكون عندنا باش نعملوا هذا الشراب اللذيذ الممتاز. يعني فائدة هذا الشراب وش هي؟ هو إزالة السموم خاصة من الكبد والجهاز اللمفاوي، المعادن الثقيلة أينما كانت اللي ترسبت عندنا منذ سنوات، اللي أخذنا بسببها الدواوات وليزونتيبيوتيك مضادات الحيوية والسموم، وكل هذه الأمور راهي من شأنها جعلت أنه تراكمت فينا هذه المواد ومرضنا بأمراض يعني نعاني منها لحد الآن، من بينها الغدة الدرقية وأعراض أخرى جات معها للأسف الشديد. إذا هذه فرصة إن شاء الله باش نقدم لكم بعجالة، ما نطولش عليكم بطريقة يعني سريعة جدا. أول لازم يكون عندكم خلاط يخلط كل المحتويات، لازم يكون خلاط نضع فيه كل شيء. أول شيء نحتاجه وهو التوت، هذا يسمى التوت البري أو البلو بيري أون أنجلي، أو باللغة الفرنسية ميرتي سوفاج. يعني هذه الصورة تقريبا هذا اللي نشري كما تشوفوا بيو يعني طبيعي، ماشي شرط نعمل يعني بيبليسيتي لماركة، ولكن نعمل فقط يعني خذوه بري. البري أنه في الداخل تجدوا اللون تاعو أحمر، أما الغير بري من داخل فهو أبيض. 200 غرام خذوا يعني هكا زلافة صغيرة أو غرفية أو صحيفة هكا صغيرة، ممكن تستعملوا ميزان وتوزنوا تأكدوا من قيمة 200 غرام.
اذا لازمنا 45 سنتيلتر من الماء، وكذلك الكزبره او الدبشه او لا كوريوند. هذه الكزبره يكون عندنا 50 غرام او نصف حزمه، خذوها معكم، تحتاجوها كثيرا لعمليه العلاج. بعد ذلك خذوا معكم هذا عصير البرتقال. هذا البرتقال عصير مهم طبيعي، واللي ما عندوش طبيعي يقول لي ماهوش في فصله في اوانيه وهكذا، فماذا يجب ان يعمل؟ فعليه ان يشتري واحد يتباع يعني في المعمل، ماشي شرط يكون يعني غالي الثمن كثير، ولكن يكون طبيعي قدر ما يمكن. خذوه طبيعي. انا شخصيا خديت واحده برتقاله فقط وعصرتها، واللي يحب يزيد يعني كميه البرتقال يحب اكثر فهو خير وخير. ما ننساوش كذلك الموز احسن شيء تخليوه يطيب معناها شويه يولي مشتي فيه هذوك النقيطات، ويكون طري، ويكون يعني معسل، وين يكون فيه الشيء يعني يدخل منذ مده، يكون طري وحلو كثير. ما تاخذوش هذاك الجديد اللي اللون تاعو اصفر. اذا لازم تكون تقريبا باش نعطيك حالة عكسية للناس اللي شافوا الفيديو من قبل بخصوص الخمول، يعني كله يأتي على العكس. أهل الخمول إذا عكسنا هذاك الأمر نجده إفراط. للأسف الشديد الغدة الدرقية ما تشتغل بطريقة منتظمة، فهي تشتغل لدرجة الجنون أو لا تشتغل لدرجة أنها تحب تندثر وتنضمر وتزول. الإفراط الجسم يشتغل فوق طاقته، يعني قاعدين نجهدوا فيه. هذا العمل هذا يعني نقوم بعملية الترويع، راح نروعوا فيه ونرهبوا في الجسم. فحذاري ثم حذاري، أصحاب الإفراط راهم كذلك في خطر عظيم. ومن العلامات خفقان القلب السريع. شفنا في الخمول الخفقان يكون بطيء جدا، درجة لا طونسيون لما نقيسوها يعني ضغط الدم نجده مرتفع وعند الإفراط، ومنخفض عند الخمول، منخفض بدرجة إلى درجتين. كذلك التعرق، أصحاب الإفراط يتعرقوا كثير مقارنة مع أصحاب الخمول اللي ما يتعرقوش تقريبا. الارتجاف الأيدي هذا يعودوا يرشفوا هكذا، ما قلناش باركنسون، ولكن الارتجاف هذا من علامات كذلك الإفراط. والإسهال عندهم ناس يسهل، نزول في الوزن، والنوم يكون مضطرب، وخاصة يكون الأرق، ما يناموش كثير، ويكونوا ناس ضعاف وناس مهمامين كثير. كذلك جحوظ العينين، الاشتغال بكثرة في عينيهم يخرجوا. إذا خروج هذه العينين يكون لأصحاب الإفراط، ما يكونش أصحاب الخمول. الخمول ما يكونوش معرضين بهذا، هو مرض يعني يسمى مرض جحوظ العينين وخروجها. المزاج السيء شأنهم شأن أصحاب الإفراط. إذا شأن الخمول عفوا، أصحاب الإفراط يعانون كذلك من المزاج السيء، يعني أو مليح أو ماشي مليح، أو يتبدل أو يعيط أو يزعق أو يتنرفى أو يتقلق أو ماشي مليح، أو سبحان الله كيفاش تبدل. هادو أصحاب الإفراط لا غالب. حاولوا ما تلاموهمش كثير، حاولوا تفهموهم يعني إذا لقيتوا عندهم بعض هذه الأعراض. والنرفزة عندهم الزائدة شوية، يقلقوا يتنرفزوا كثير. النرفزة على أبسط شيء وأتفه أمر تلقاهم رجعوا طلعوا في السماء، يعني في العلالي مع السحاب، وتهولوا وترونوا. الأمر كذلك وهي الشهية الزائدة مع انخفاض الوزن، يأكلوا بكثرة ويقلقوا كثير ويرتعشوا كثير، ومع ذلك فالوزن ينقص وما يزيدش. دورة شهرية غير منتظمة وتتوقف أحيانا من كثرة الاضطراب اللي موجود عندهم في الجسم. وكذلك عندهم سخونة زايدة، كذلك ارتفاع حرارة في الأعضاء، وعندهم الإسهال على عكس أصحاب الإمساك اللي عندهم في الخمول. وكذلك حساسية للضوء، وإفراز الدموع يكون بشيء رهيب ومرتفع. إذن هذه بشيء الخير إن شاء الله وكل شيء. وكذلك إذا كنتوا تعرفوا ناس مرض، ناس مهممين، ناس يبحثوا عن العلاج الطبيعي، ناس حبت توقف الدواء، قولوا لنا بإذن الله. الحلقة القادمة إن شاء الله نتكلم لكم عن الأعراض المشتركة، فيديو يطول شوية، وهي أعراض تكون عند أصحاب الخمول أو أصحاب الإفراط، وفي نفس الوقت عند يجيو هذه الأعراض المشتركة ولكنها ما نشكوش أصلا في الغدة الدرقية، أو نشوفوا ناس مرضى بالغدة الدرقية وللأسف الشديد يلازموهم بعض هذه الأمراض، وهذا الأمر عادي لأننا سنشرحه لكم إن شاء الله في الحلقة القادمة. إذن شكرا على الاستماع والمتابعة، نتمنى أن هذا الفيديو ينال إعجابكم، وما تنسوش إن شاء الله ما تحرموناش من اللايك إذا عجبكم، وكذلك من التعليقات والاشتراك في قناة صحتي راس مالي اللي يجيكم كل مرة جديد اللي فيه الفائدة والخير إن شاء الله. زوج مضروبه في 30 معناها شي مثلا تشريو 10 يقعدوا لكم 5 ايام، تشريو 60 يقعدوا لكم شهر. اذا تقدروا تجيبوا جديد، خليوه يقدام، خليوه يحلى،
وبعدها ان شاء الله تحتاجوه. اذا الموز هكذا موزتان يجيكم حلو بزاف، لانه علاه باه يقتل لكم المراره والصماطه تاع هذا الشيء. وفيه فوائد كذلك كثيره لجسم الانسان الموز. هذا ممكن فيه المراره لانه لا يستساغ، يعني بالشخصين كليتو والله يعني مر في المر، والحاجه المره طبيعيه فيها فوائد لجسم الانسان. هذا مصفي رائع للسموم المعدة الثقيله. وكذلك ما ننساوش هذو الاكياس اللي خديتهم، للاسف الشديد ما عنديش امبالاج واحد اخر تغليف اخر. هذا اول شيء يسمى الدولس. الدولس واش هو الدولس؟ عباره عن طحالب حمراء، ممكن بالك نوريكم تشوفوها. انا ما خديتهاش وريقات صغيره، ولكن خديتها عباره عن مسحوق. المسحوق هذا يكون اللون تاعو احمر. ممكن تشوفوا بالك في الكاميرا، لا بعدين ان شاء الله لما نبدا نحطو تشوفوا زي ما مداير. راهو احمر زراح العنابي، يعني اللون تاعو في العنابي. راهو غالي صدقوني، باهظ الثمن، شيء رهيب. كذلك كما قلت لكم العنصر كذلك الثاني من اللي شريتهم خارج يعني امور يعني غبره وموجوده شكل بودره 100% طبيعي، وهو عشبه الشعير، وتكون طحين يعني ارب دوغج، عشبه الشعير، وتكون مطحونه يعني مكتوبه بالفرنسيه وكل اللغات يعني هنا. هذه تكون اللون تاعها خضراء وشعير يعني مطحون هكذا. نوريكم تشوفوا اللون، وبعدها ان شاء الله ناخذ منه الا ملعقه واحده. هاك تشوفوا كيفاش هو عباره عن بودره هكذا. رائحته جد زكيه يعني ممتازه. اللي ما يقدرش البودره ممكن ينبت يعني الشعير وياخذ منه ديك العشبه وحده يدبرها في راسه. والعنصر المهم والمهم جدا وهو العزيزه الغاليه، وهي اسبيريلينا، ولكنها تكون من هاواي وتكون بيور يعني طبيعه. تاخذوها من ماشي شرط هذا الماركه، اشتروا من اي ماركه اخرى، المهم يعني تكون يعني مصدر يعني موثوق ومراقب فوالا. فيها فوائد كثيره لجسم الانسان، وهي كذلك من المطهرات، ومفيده وغنيه بمواد مغذيه كثيره. اسبريلينا، وهذو كلهم ناخذ منهم الا ملعقه. اذا نعاود بعجاله: موزتان، 200 غرام سمنه، الماء، الكزبره، عصير البرتقال، عشبه القمح، الدولس، الطحلب اللي ما عندوش يدير طحلب اخر، وسبيريلينا. نبداو في طريقه التحضير بسيطه جدا. نبداو بسم الله يا ربي. نبداو بالموز. نضع الموز تاعنا كله هنا، كل الموز نضعه في اناء كبير كما تلاحظون في الشكل. الموزات راهي طريه، رائحه لذيذه. بعد الموزات ناخذ التوت البري. التوت البري نفرغوه هنا، نرميوه على الموزات. هو احسن شيء اننا نقطعوهم يعني قطع صغيره، يعني احسن شيء نقطعوا الموز قطع صغيره، ما يحصلوناش في الخلاط وما ياخذوناش وقت كبير يعني في عمليه العصر. لاحظتوا الدم اللي يبقى فيه من داخل، هذا هو الطبيعي البري تاع البراري. اما الاخر كنت تقطعوه تلقوه ابيض، هذاك الابيض راهو صناعي يربيوه يعني في المزارع ماشي جيد. ناخذ القزبره نصبوا عليهم القزبره هكذا. وبعدها عندنا عصير البرتقال. فرغوا عصير البرتقال الخليط هذا، اللي حب يزيد شويه يزيد. الماء نشوفوا على حسب الخليط. انا الماء مش غنصبوا الان، نخلي نضع كل شيء. اذا الان واش ندير؟ نفتح عشبه القمح. الشعير عفوا، مسحوق عشبه الشعير، ما فيهاش جلوتين لانها عشبه. ناخذ منها ملعقه صغيره كما تلاحظون. ناخذ منها، انا نكثر منها شويه، نزيد منها شويه لانني احبها كثيرا، لها طعم ممتاز يعني. لاحظتوها، خضوره في خضوره، كلوروفيل، عشبه فوالا. رجاء ما تخلطوش الملاعق. ملعقه تاع هذه دخلت في هذا الامبالاج، وداعا دنيا الاحزان. اذا ما نزيدش نستعملها، ونغلق باحكام العلبه تاعي. وبعدها زين نجيب العلبه الثانيه، الدلس يا جماعه الخير والله انها لتدلس. واللي يقدر يشوف الطحالب في البلاد يعني يطحنهم وهكذا يعني يتوكل على الله ويجيب، لان هذه الامور هذه راهي وكاننا قاعدين نمشيو في الديامون. شوفوها زيماج، شتو الدلس لونها يعني من السواد الى البنفسجي القاتل. نصبوها هكذا، نحطوها الان، ونذهب الى السبيرولينا. هاواي ما تاخذوناش ماليزيا واندونيسيا، وما تاخذوناش الصين الشعبيه. بارك الله فيكم. اذا راك تشوفوا عندها غطاء اخر باحكام يعني. نفتح انا هذا الغطاء ونجبد منها الا ملعقه صغيره كما تلاحظون. شوفوا اللون فيها يعني الكلوروفيل واللون الاخضر. هذا سبيرولينا هاواي
سبحان الله فيها رائحة وكأنك يعني تشم في رائحة لأنها تحلب. فيها كذلك نوع كأنه أسماك، يعني فيها اليود وفيها. إذن بعد ما انهيت من هذا الخليط نتاعي كله، إذا نجيب الخلاط، ناخذ الخلاط تاعي نفتحه، وبعدها نضع كل هذه المحتويات الداخل. إذا نستعين بملعقة باش ما نسيحش كل شيء. نقولوا بسم الله، نحطو بشوية بالهداوة. نصبوا كل المحتوى داخل في الخلاط. كما تلاحظون يعني كل شيء نزل. حاولوا تنزلوا عليه كل دقيقة، يعني كل أمر يعني جيبوه ما تفرطوش فيه، راه مهم جدا. بعد ما انهينا نطلع هذو العناصر. الآن نمر إلى الآلة الكهربائية، الخلاطة والطاحنة. إذا نضعها إن شاء الله في الآلة هكذا، نغلقوها بإحكام ونقولوا بسم الله. إذا نضيفوا شيء من الماء فقط، لأن على تعرفوا لأن من بعد تجي مركزة يعني يجي الأمر ثقيل جدا. نزيد شوية ونشوف معها. إذا خلطوا بسم الله. نخليو كل شيء يختلط. نزيد شيء من الماء لأن الأمر مركز جدا. نكمل عملية التخليط. إذا بعد هذا خلاص نكونوا خلصنا. لا شويه مسحوق سحري. اذا التخليط الاخير ان شاء الله ممكن تشوفوا يعني تجروها تعملوا عليه نظره. قد انهينا ان شاء الله الخليط، يخرج بهذه الصوره ممتاز جدا، ذوقه رائع، بنه ولذه ودواء وشفاء ان شاء الله للجميع. بسم الله. الان كيعود جاهز نصبوه. هو يعني من المفروض كل هذا الشيء يعني راهو امر لشخص واحد، حاولنا نتعاونوا فيه الاثنين ان شاء الله انا والزوجه، ويتشرب شويه من شويه. فوالا. اذا نتمنى ان شاء الله انه نال اعجابكم هذا الفيديو. ما تنساوش تلايكوا وتشتركوا معنا وتعملوا جيم او تعليق، وتكونوا ان شاء الله معنا دائمين صحه وعافيه وفي الهناء ان شاء الله والراحه والسعاده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا بكم في لقاء متجدد. هذه الحلقة الرابعة، وبالأحرى الفصل الرابع من حلقاتنا، حلقات أعراض الغدة الدرقية. والآن نتكلم لكم اليوم. وقبل الحديث عنه لا تنسوا أن تشتركوا في قناة اليوتيوب اسمها صحتي راس مالي. تكتبوا فقط هذا الاسم على اليوتيوب ويخرج لكم صورة فيها يعني وجهي أنا، وفيها الفيديوهات، كل الفيديوهات اللي موجودة في صفحة الفيسبوك تجدونها كذلك على اليوتيوب. ما تنسوش تعملوا لايك وتعلقوا إذا كان في إمكان، وكذلك تشتركوا فليعم الخير إن شاء الله. سؤال اليوم هو: لماذا النساء هن أكثر عرضة من الرجال لأمراض الغدة الدرقية، خاصة الخمول؟ الإفراط، هناك من يقول فيه النسبة كذلك معتبرة من الرجال، ذلك ناتج لهرمون الإنتاج المفرط في هرمون الخصيتين. أما عند النساء فهو كذلك من المبايض لما يخزنوا ينتجوا كثير من الاستروجينات، فهذا الامر كذلك يجعلهم اكثر عرضه من الرجال.
قبل سنة 1940 النساء كانت عندهن أغلبية أعراض الغدة الدرقية نعرفها الآن، وللأسف الشديد كانوا يشتكون، والأطباء لا يأخذون هذا الأمر بعين الاعتبار، ويظنون بأن النساء يشتكون يعني من أعراض خيالية، وهذا فقط يعني شكاوى وبكاء لا جدوى منه. والرجال نفس الوقت كانوا يعانون من نفس الشيء، ولكن الرجال كان عليهم أن يظهروا علامات الرجولة فلا يشتكون أبدا، ما يظهروش بأنهم عندهم الأعراض، فكانوا يخفوا هذه الأعراض. ومن أجل ذلك فهم اتهموا النساء بالمريضات النفسيين، ولم يأخذوا بعين الاعتبار كل هذه الأعراض، وكانوا يقول لهن اذهبن إلى البيت وارتحنا فسوف يذهب هذا الأمر. وبعد ما تقدم العلم والبحوث اكتشفوا خاصة بعد سنوات الحرب العالمية الأولى والثانية، اكتشفوا بأنه فعليا هذا الأمر يعني أصبح حقيقة لابد من صراعها ومواجهتها، وعليهم البحث يعني للأسباب هذا المرض اللي يعانيوا منه الرجال والنساء على حد سواء. فالأطباء بحثوا وأخذوا بدأوا يشتغلوا في العلاج والأدوية، منهم من اقترح طرق يعني مختلفة للعلاج، وهرمونات استخلاف تأتي من الحيوانات خاصة عند الخنزير. وللأسف الشديد كما تعرفون يعني والعلم تقدم حتى الآن، وأصبح يعني يعرض علينا أدوية صناعية وهرمونات خارجية لتحاول تخفف بعض الآلام والآهات، ولا أنها لا تعالج بطريقة نهائية هذا الإشكال الذي نعاني منه. إذن في نهاية عندها 30 ولا 50 سنة فقط العلم التفت، ولكن ليس بالشيء اللازم. الدليل أن الطب الحديث لحد الآن ما عندوش جواب تام وكامل لكل هذه الأعراض لكي يشفيها، فهو فقط يسكت الناس بشوية من الدواء. فلهذا نحن الآن دخلنا في هذه المواضيع، مواضيع العلاج الطبيعي لكي نجد البديل. إذن نكلمكم بعد هذا الإطلالة والتمهيد الآن عن سبب المرأة بصورة خاصة تعاني من هذه الأمور الاضطرابات. أول شيء هو الدورة الشهرية. 80% من الجهاز المناعي للمرأة يذهب إلى الرحم للقيام بعملية الترميم وإعادة البناء وتصحيح وتجديد كل ما يوجد داخله، ومن أجل ذلك لاحظوا فيه نفاذ من طاقة كبير، وهذه الطاقة التي تنفذ ضعف المرأة، وكذلك تطلب منها ارتفاع نسبة عالية من الكورتيزول والأدرينالين. الأمر الثاني وهو يرجع إلى الحمل. المرأة لما تحمل كذلك تكون عرضة لخمول الغدة الدرقية، هذا خلاف عن الرجل. والأمر كذلك الطبيعي الآخر وهو الرضاعة عند الرضاعة، وكذلك الولادة. عند الولادة كذلك هي تكون أكثر عرضة للأسف الشديد، والجهاز المناعي تاعها يعني يشتغل بصورة مرتفعة. عند مرحلة التبييض وهي كذلك كل شهر، 40% من الجهاز المناعي للمرأة يقوم بالمهمة اللازمة به، ومما يؤدي إلى ارتفاع الكورتيزون والأدرينالين، فهي تجد نفسها ضعيفة وأضعف. للأسف الشديد المرأة مرتين في الشهر تتعب بصورة مختلفة عن الرجل، يعني تبذل مجهودات أكثر، وهذا الأمر يؤدي إلى خمول وزيادة في الأعراض وضعف الجهاز المناعي. ولهذا كذلك نلاحظ كذلك أن النساء يسهل عندهن مرض الزكام والشقيقة والآلام وآلام الحنجرة، لأن المناعة تكون في انخفاض. وزيادة على كل هذه الأمور المذكورة آنفا، نزيد كذلك عملية الضغوطات التي تمارس على المرأة في البيت من خلال تسييرها البيت إذا كانت ماكثة، أو حتى العمل، يعني يزيد لها مرض فعرض آخر وحمل ثقيل آخر وهو العمل، أو كذلك للأولاد وتربيتهم لأن الأمر ليس بالسهل، وكذلك ضغوطات الزوج أحيانا كذلك يطلب أمور أخرى يتعب الزوجة، فهي تحاول أنها توفق بينهم، وكذلك الأصدقاء والأهل. كل هذه من شأنها أنها ما تخليش المرأة بصورة راكحة ويعني هادئة، تكون تعيش في اضطرابات، وهذه الاضطرابات تعرضها إلى ضعف الجهاز المناعي، وكذلك الأمراض التي تأتيها، وبخصوص الجهاز الغدة الدرقية والغدد الأخرى، وكذلك الأعراض المذكورة آنفا ممكن تكون عرضة لها لأنها عانت من كل هذه الضغوطات. إذا نتمنى أن هذه العجالة يعني استفدتم منها وفادتكم وأعجبتكم. ما تنسوش إذا الاشتراك مهم جدا في القناة لكي نضمن بقاء كل هذا الخير داخل يوتيوب، لأنه الفيسبوك الأمور محدودة وما نظنش أن كل واحد يروح به بعيد.
والناس اللي ما عندهاش انترنت في الحاول تشوف كيفاش تشوف انترنت وتسجل نفسها، لان عدد المشتركين كذلك يحدد مستقبل القناة إن كانت تستمر في العمل أو لا تستمر. فرجاء يعني حاولوا تشيروا وتشاركوا هذا الخير لكل الناس اللي تعرفوهم حتى يستفيدوا إن شاء الله، ويكون كاين جديد إن شاء الله، والعمل يكون يومي ودؤوب. إذا شكرا لكم جميعا، وتحياتي الخالصة لكم ولكم، ونقول لكم إلى الملتقى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.